الاله حتى الملحون يعني. ولكن هذيك النغزه اللي كتكون فيك من الصغر ديال واحد الاغنية واحد الموسيقى اللي هي دارتك، يعني غادي مع المدة غادي تكبر، غادي تخرجيها للوجود، علاش لا؟ نعم. بالنسبة للراي؟ الراي. شي اغاني ديال الراي؟ بالنسبة للراي ما كتبتش، لا، كنت كندير les covers وريضت، درت les covers، درت شي جوج ولا ثلاثة د الاغنيات تاع les covers كاع قبل الجائحه. وكنت درت واحد الديو مع واحد الصديقة نتاعي سميتها سهام، من هنا نقول لها مرحبا بك يا عزيزتي سهام عزاوي، هي اللي دارت معايا، درنا cover ودرناه ديو انا وياها. وخدمت واحد الاغنية اللي هي راي راب مع واحد المغني اللي هو حتى هو ما معروفش، ولكن هو ما عطاتوش الحياة فرصه، ولكن كاين كيكتب وكان كيلحن. وخدمت انا وياه اغنية في 2018 2019 راي راب وصافي. هادو هما اللي خدمت في الراي راب، يعني كنت ندير les covers وهاد الاغنية الوحيدة اللي ديال هاد المغني هذا. في الاخر بقيت كنقول لا، علاش ما نديرش شي حاجة ديالي انا نكتب، انا نلحن مثلا، انا نجتهد، واخا نت inspira من شي مغني اخر، واخا l'essentiel هو ان الاجتهاد، يعني تعطي واحد الحاجة من عندك. غير باش نثير الانتباه ديالك، هذه الاغنية راه مكتوبة هذه شحال، ولكن ما.